السلام عليكم، أزول فلاون، صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة المهندس المعماري. كالعادة بعد غياب طويل راني وليت ندير لكم فيديوهات على أجمل ملعب في إفريقيا. Voilà، صبت اليامات هذو المطر، الحالة كاع خضرا. اليوم رانا le 15 فيفري 2024، ستاد راهو يشعل، كلش واجد presque، بقى غير التدشين. امام هذا ملعب تدريبات كما راكم تشوفوا، les vestiaires فيهم الدوش، فيهم كلش، وهذوك هذوك الكراسة هذوك وين يريحو. ال parking تاعهم واجد، ال voile هذاك كملوه، l'éclairage داروه كيما راكم تشوفوا، l'éclairage تاع ال terrain d'entraînement. لا واش ثاني كاين هنا؟ Signalisation داروها كاع، l'éclairage extérieur ثاني داروه، les travaux تاع ال VRD كملوهم presque كاملين. كي تشوفوا ال béton imprimé لهيه، ال passage هذاك. Choix de couleur ما عجبنيش، ال couleur هذيك بالج هذيك ولا روج هذيك ما عجبتنيش. ال gris مليح بصح بالج عيان. واش تاني؟ ستاد هذا ملعب ألعاب القوى، ملعب ألعاب القوى ثاني راهو في أحلى حلة، راهو واجد. هاهم الكراسة تاع كملوهم قاع، l'éclairage، traçage تاع المضمار، كلش كلش. Même هذاك القفز الطويل دارو، الرملة دارو، المهم واجد باه الاستغلال. ان شاء الله يخرجوا ابطال منه. الفوق كيف كيف، الطريق الفوقانية راهي واجدة، la porte هذيك كملوها، l'éclairage تاع الطريق داروه، كيف كيف les postes de garde هذو كاين واحد الفوق واحد لتحت. هذاك ال château هذاك ما بيش واش راهم يديرو فيه، مازال ما تفيناش. شكيت تاع الماء spécial stade، parce que لازم تسقيه بمياه خاصة. نوليو للستاد الكبير. كيما تعرفوا في الستاد الكبير la partie التحتانية اللي من هذيك البيضة هذيك كاع عبارة عن كيما يقولوا résidence، إقامة اللاعبين. كيما راكم تشوفوا الطاقة تاع les fenêtres هذوك الكبار، ثم كاين des chambres، des chambres شابين شا l'hôtel. ومن بعد كاين restaurant، كاين salle de sport، كاين بزاف مرافق ثما. يعني هذيك الدخلة هذيك يدخلوا منها اللاعبين، يدخلوا منا ولا من اللور، هذيك يدخلوا منا ولا من اللور. بالك فريق الزائر يجي منا والفريق الفريق المحلي منا والفريق الزائر يجي من لهيه. Voilà، هذه هي ال gazon ولا خضر كاع. الشجر مشكل تاع الشجر، الشجر باه ينبت لازم له شويه وقت، لازم له شويه وقت. انا في رايي ماشي لازم نكثروا بزاف الشجره باه تكون la lisibilité، تشوف واش كاين. Les stades اللي شفتهم كاع ما فيهمش بزاف الشجر، à part تاع قطر تاع البيت، جابو شجر كبير وغرسوه. بصح البيت عنده avantage، جاي كشغل dominé عالي على المحيط تاعو. هذا العكس، هذا كان تشوف ستاد من الجهه اللي مليح تشوفو داخل، كان تشوف كيما راهي الطريق مليح كي توقف ثما تكون presque عالي على ال stade. Bon stade في problème تاع l'étanchéité normalement فراوها، ما سمعتش بلي كاين des fuites. Les portes هذوك داروهم c'est bon، هذوك الصفر هذوك les portes contrôle هذوك automatiques. Presque كملو كلش، واجد. واجد للتدشين. هكذا خوتي، شكرا على المتابعة وتهلا. اسنا مازال نزيدو نهضرو على حاجة. راك تشوفوا la base de vie هذيك نحاوها، الفوقانية هذيك نحاوها، ثما لي مليحة تكون salle de sport. انا شكيت في التدشين نهار يجي يدشنها تبون راح يعلن كاش حاجة، انشاء قاعة رياضية ولا مسبح اولمبي ولا، parce que ما عندهمش هنا في تيزي وزو. وهذيك la base de vie التحتانية هذيك مازالت اللي حكمتها شركة تركية الأطلس. وهذه مدينة تيزي وزو وخالفة. وهذه الطريق دايرة في تيزي وزو، كاين زوج. هذيك la gare تاع ال train، la gare تاع ال train. تمنيت لو كان يديرو passerelle directe من ال train لل stade، كيما راهي ال passerelle هذيك الصفرا، يديرو passerelle كبيرة هكذا وتكون مليحة، اسمها تكون une œuvre architecturale، راح تزيد تشبح مليح la ville. ويزيدو يكبرو هذيك la gare تاع بوخالفة parce que صغيرة، شفتها صغيرة، لازم تكون كبيرة شوية باه تستقبل les supporteurs، باه تهز من ثم les supporteurs. لازم ثاني ال rail هذيك تاع ال train تكون double ثما parce que كاينه وحده، على بالي الحالة ضيقه وكذا، mais لازم يكونوا زوج ثما. donc يخرجوا les supporteurs يديوهم بال train direct تاع الفرق الزائره. داروا لنا l'antenne لهيه، ما يعجبونيش انا هذو les antennes، والله ما يعجبوني. مو كان داروا له عفسه مع البيش des panneaux هكذا هكذا داروا ثاني واحد في براقي. voilà دوك نوريكم برك منين الطريق هذيك هذه الطريق منين راهي الدورة، دوك نوريها لكم منين تقدر تدخل مليح. اصطاداو منا، دوك نوريكم وانا راني مستاسيوني في الطريق، دوك نوريكم منين الدخلة تاع الطريق من هنايا، parce que خدموها نقاوها، كانت معمرة ثما كانوا يرميو la poubelle. الطريق هذه هم خدموها، مبنترو les bordures هذه، نقاو الحالة لهنا. هاي الطريق تدخل منا وتدور على السطاد وتخرج من تحت خلاص. شغل داروا له boucle spéciale stade. هذه هي هاي تنقات double voie، تدخل منا تخرج من هنا. c'est un équipement كي شغل complet فيه كلش، تخرج منا voilà كيما هكذا، تخرج منا وتروح منا، تروح l'autoroute. كي تخرج منا من بعد تروح l'autoroute la pénétrante اللي تدي تيزي وزو، فهمتوني؟ par exemple يجيو l'équipe اللي تجي من الشرق تدخل على la pénétrante من بويره وتجي direct لل stade. هذا اللي يجي على الستاد شغل عالمي، فهمتوني؟ عالمي بكل المقاييس، فيه train، فيه réseau autoroute، فيه كلش. المطار في Alger، ما كاينش مطار في الخارج منا في المستقبل ان شاء الله. شكرا على المتابعة وتهلاو في روحكم.